قبل ما نبداو نرحب بكم في قناة ميناموح للغباء الاصطناعي الجزائري والتحراش. يلا نبداو بلا ما نطولوا الفيديو اكثر من هاك. راك مهرب الزيتون، والله غير نطبعوه لك بالحبه. علاش تضحك؟ احكي لي على صاحبي اللي جايب الدلاع. حاجة واش تقدري تقول لي على ناس بكري؟ يا ولدي ذاك راهم يخلطوا في المكسرات والعسل ويضربوا الدواء، انا وقدور بكري بالخروب نجيبوا 10. لو كان تموتي نهبل. ما لا ما تتزوجش. واه المهبول يدير كلش. مدام ليندا، هذه غيبه. وانت منين تعرفين السيد؟ يعطيك الصحة يا حسام. بصح لحيتك مازالها. اللوز والجوز غاليين، اعطي لي 10,000 كاوكاو. الليلة ندوخك يا الضاويه. بالريحه التش. في الهاتين. حميده، هيا ندورو منا، هذه الطريق مقطوعة. راكي حافظه البلاصة مليح. ماما راني خايفة يفيق لي حميدة. يا بنتي احشي طميشه باه يحس روحو طرطقك. ماما سلكتيني. يا بنتي أنا في عرسي حشيت دلاعة كاملة. اسمعني يا وليدي، نقص من داك الشيء، راك تجيبها غير في صحتك. هربوا، جبت لكم سلعه مفقودة. شحال دارت لي لابسه الخضر؟ هذيك غالية خطراش تعرف دير المحاجب. سلم على خطك الياقوت. والله غير هردتيها، علاه كان فاضل عليك الحليب ولا كيفاه؟ يا وليدي علاش تبكي؟ راهم يقولوا لي راسي كبير. يا وليدي ما ديرش عليهم، واللي يقول لك هاك ان شاء الله يخرجوا ولادو كيما نتايا. واش زعما حشمتو؟ نسيتو بلي كي كنتو صغار كنت ندوش لكم في باسينه وحده. جبت لك حلوة العيد. باينة درتي لي السحور. على هذا وجه يسحروه الناس. دق عليا، ربي يحفظ لك مرتك ان شاء الله. على هذه الدعوة تدي الشعر.